لا يوجد. ثانيا الحرمة، هنا توجد حرمة أو لا توجد حرمة؟ قلنا يجوز شربها ليس محرما. فالدليل الثاني وهو الحرمة شنو؟ لا يجري. الدليل الثالث هو النجاسة في أبوال غير مأكول اللحم، قلنا لنجاستها. هذا الدليل يجري هنا أو لا يجري؟ لا يجري، لأن المفروض أننا نقول بطهارتها. والدليل الرابع الذي ذكرناه أيضا لا يجري، وهو شنو؟ أنه لا ينتفع بها منفعة محللة مقصودة، وهنا شنو؟ ينتفع بها منفعة محللة مقصودة، لأن شربها جائز، فهو منفعة تجيز المعاوضة عليها. إذن إن قلنا بجواز شربها وأنها طاهرة فتجوز المعاوضة عليها، وهذا تقدم. أما إذا قلنا بعدم جواز شربها اختيارا، أن هذه الأبوال لا يجوز شربها اختيارا، فهل تجوز المعاوضة عليها أو لا تجوز؟ الجواب شنو؟ قولان في المسألة. القول الأول هو عدم جواز المعاوضة عليها. لماذا؟ لأن المنفعة الظاهرة لهذه الأبوال هي شنو؟ هي الشرب. فإذا افترضنا الشرب محرما، هذا شنو معناه؟ معناه أن المنفعة الظاهرة لهذه الأبوال محرمة. وإذا كانت المنفعة الظاهرة للشيء محرمة، له مالية إذن أو ليس له مالية؟ ليس له مالية، فلا تجوز المعاوضة عليها على هذه الأبوال. قد يقال لها منافع نادرة كسقي الزرع أو غيره كما ذكرنا ذلك سابقا. الجواب شنو؟ إن هذه المنافع النادرة توجب مالية للشيء أو لا توجب مالية؟ المنافع النادرة لا توجب مالية. فإذا هذه الأبوال إذا حرمت المنفعة الظاهرة لها لا مالية لها، وإن كانت لها منافع نادرة، لأن المنافع النادرة المحللة لا توجب مالية. هذا القول الأول، وهذا أيضا تقدم سابقا. وصلنا في الكلام قبل أن نعطل إلى القول الثاني. القول الثاني ذهب إلى جواز المعاوضة على أبوال مأكول اللحم كالبقر والغنم. لماذا؟ مع أنه يقول بحرمة شربها. يقول مع أننا نقول بأن هذه الأبوال لا يجوز شربها، مع ذلك تجوز المعاوضة عليها. قاعد تفسر بالمطلب ولا لا؟ إن شاء الله قاعد تفسرون. أنا على القول بعدم جواز الشرب، هل تجوز المعاوضة أو لا تجوز؟ قولان. قول قال لأن الشرب غير جائز فالمعاوضة شنو؟ غير جائز. القول الثاني شو يقول؟ يقول حتى لو كان الشرب غير جائز لكن المعاوضة جائزة. من حقنا أن نسأل لماذا؟ إذا كان الشرب حراما وغير جائز فكيف تكون المعاملة جائزة؟ يقول هو صاحب القول هذا، يقول لأن المناط في البيع والمعاوضة، المناط في جواز المعاوضة هو وجود منفعة محللة ما، أي منفعة محللة، سواء كانت اختيارا أو شنو
أو اضطرارا. هذه الأبوال يحرم شربها اختيارا، هذا صحيح، لكنه اضطرارا يجوز شربها أو لا يجوز شربها؟ يجوز شربها، لأنه ما من شيء محرم إلا وهو حلال في حالة الاضطرار. الاضطرار إلى هذه الأبوال يجيز شربها، فإذا هذه الأبوال يجوز شربها اضطرارا أو لا يجوز؟ يجوز. شيء يبني على ذلك، يقول فإذا جاز شربها اضطرارا إذا تجوز المعاوضة عليها. يعني شو يريد يخلي هو ملازمة؟ يريد يخلي ملازمة بين جواز المعاوضة وبين شنو؟ جواز الشيء ولو اضطرارا. هسه راح ننقض عليه بهذا النقطة. إذن القول الثاني يقول حتى لو كانت هذه الأبوال محرمة اختيارا لا يجوز شربها، لكنها تجوز المعاوضة عليها. لماذا؟ لأنه يجوز شربها ولو في حالة من الحالات، وهي شنو؟ اضطرارا. الجواز في حالة الاضطرار يكفي للحكم بجواز البيع. هذا القول الثاني. صاحب هذا القول، هذا واضح إن شاء الله، صاحب هذا القول يقول قد يتساءل متسائل. شو يقول؟ يقول إذا كان الجواز في حالة الاضطرار يجوز إجراء المعاملة، فما هو الفرق بين هذه الأبوال وبين الخمر؟ هذه الأبوال جائزة أم محرمة اختيارا؟ الأبوال محرمة اختيارا بحسب الفرق. زين، والخمر محرم اختيارا. زين، هذه الأبوال جائزة أم محرمة اضطرارا؟ جائزة. زين، الخمر جائز أم محرم اضطرارا؟ جائز. إذا كان الجواز في حالة الاضطرار جوز بيع الأبوال، فكذلك نقول وين؟ في الخمر أيضا يوجد لدينا جواز في حالة الاضطرار. فما هو الفرق بين الموردين؟ إذا التزمنا بأن الجواز الاضطراري في الأبوال يجيز بيعها، فلا بد أن نلتزم بأن الجواز الاضطراري في الخمر أيضا يجيز بيعه. ما هو الفرق بينهما؟ هذا محرم اختيارا والأبوال محرمة اختيارا، وهذا جائز اختيارا والأبوال جائزة اختيارا اضطرارا. فالجواز الاضطراري إذا أجاز المعاملة فلا بد أن يجيزها وين؟ في الأبوال وفي الخمر معا. شنو الفرق بيناتهم؟ لا يوجد أي زين. يجيب صاحب هذا القول يقول لا يوجد فرق بين الأبوال وبين الخمر. يا شنو هو الفرق؟ يقول الفرق هو الرجوع إلى العرف، فإن العرف حينما ينظر إلى الخمر الذي حرم اختيارا وجاز اضطرارا ينظر إليه بأنه لا مالية له ولا منفعة فيه. أما بالنسبة للأبوال فإن العرف ينظر إليها بأنها شنو؟ لها مالية وتجوز المعاوضة عليها. فالفرق
بين الخمر والأبوال هو شنو؟ النظرة العرفية. فإن العرف ينظر إلى الخمر أنه لا مالية له، بينما ينظر إلى الأبوال أن لها مالية. ومن الواضح أن هذا جواب ليس جوابا علميا ولا فنيا، لأن نسأل رأسا حتى لو سلمنا أن العرف يفرق بينهما، هذا له مالية وهذا ليس له مالية، نسأل على أي أساس فرق بينهما؟ ليش قال هذا إلى مالية وهذا ليس له مالية؟ على الفقيه أن يبرز النكتة العرفية التي جعلت الخمر في نظر العرف لا مالية له، بينما الأبوال شنو لها مالية. أما أنه تقول العرف هذا هروب من الإشكال وليس جوابا فنيا وعلميا. شنو الفرق بيناتنا أصلا؟ الأبوال لا تجوز اختيارا والخمر شنو؟ الأبوال تجوز اضطرارا والخمر شنو؟ يجوز اضطرارا. فشنو الفرق بيناتنا حتى تقول العرف يفرق بينهم؟ والآن بالعكس ينظر بالعكس اي، فهذا ليس بجواب اصلا، هذا ليس بجواب. نقرأ هذا المقدار. بسم الله الرحمن الرحيم. نرجع إلى أصل العبارة. طبعا فرعان. الفرع الأول ما عدا بول الإبل من أبوال ما يؤكل لحمه. شنو؟ هل تجوز المعاوضة عليها أو لا تجوز؟ قال، طبعا أذكر بعض العبارات لأنها مطبقينها احنا سابقا. إن قلنا بجواز شربها اختيارا، تجوز المعاوضة عليها ولا تجوز؟ فالظاهر جواز بيعها. وإن قلنا بحرمة شربها، فقلنا كم قول بالمسألة؟ قولان. القول الأول ففي جواز بيعها قولان: من عدم المنفعة المحللة المقصودة فيها، هذا دليل يقول الجواز وعدم الجواز، هذا عدم جواز المعاوضة. لماذا لا تجوز المعاوضة؟ لعدم وجود منفعة المحللة، لأن المنفعة منها هي الشرب، والشرب شنو؟ محرم. يعني القول الثاني هنا وصلنا بالتطبيق. ومن أن هاي من أن تعليل للجواز اللي هو القول الثاني، يعني بناء على أنها لا يجوز شربها، يحرم شربها، مع ذلك نقول بجواز المعاوضة عليها. لماذا؟ الجواب: ومن أن المنفعة الظاهرة وهي الشرب ولو عند الضرورة، هاي الشرب وهي المنفعة الظاهرة جائزة عند الضرورة أو غير جائزة عند الضرورة؟ جائزة عند الضرورة. الجواز عند الضرورة يكفي للمعاوضة عليها. ومن أن المنفعة الظاهرة وهي الشرب ولو عند الضرورة المسوغة للشرب، هاي المسوغة صفة علما للضرورة، يعني الضرورة التي تصل إلى حد تسوغ شرب الأبوال وإن كانت محرمة اختيارا. كافية، هاي كافية خبر علما، خبر الإن. من أن المنفعة الظاهرة ولو عند الضرورة، هاي المنفعة اللي في الاضطرار تجوز الشرب، كافية في جواز البيع. يعني شريد يقول لك وجود منفعة ولو عند الاضطرار كافية لجواز البيع، مو شرط إلا عند الاختيار، حتى لو عند الاضطرار. لذلك يرد عليه الإشكال، يا إشكال أن الخمر يجوز عند الاضطرار، فهل هذا يعني أنه تجوز المعاوضة عليه؟ شنو جاوب هو؟ قال لا، العرف يفرق بينهما. لذلك يقول والفرق بينها، هل من ترجع بين هذه الأبوال والفرق بينها، يعني هاي المنفعة الظاهرة في حالة الاضطرار اللي أجازت بيع الأبوال،
وبين ذي المنفعة الغير مقصودة، يقصد الخمر وأمثاله. الخمر شربه محرم اختيارا أو ليس محرم اختيارا؟ محرم اختيارا. نعم، له منفعة نادرة أو ليس له منفعة نادرة؟ له منفعة نادرة. متى تظهر؟ في حالة الاضطرار. يقول لا يمكن قياس الخمر على الأبوال. صحيح أنهما يحرمان اختيارا ويجوزان اضطرارا، لكن العرف يفرق بأن الخمر لا مالية له والأبوال لها مالية. يقول هذا الفرق. حكم العرف بأنه الثاني اللي هو الخمر لا منفعة فيه، فتجوز المعاوضة عليها ولا تجوز؟ فلا تجوز. بينما بالنسبة للأبوال فالعرف يرى أن فيها منفعة. وقلنا هذا جواب شنو؟ فني أو ليس فنيا؟ جواب ليس فنيا ولا علميا. نحن نتساءل لماذا العرف يفرق بينهما بهذه الطريقة بينما هما متشابهان تماما. إلى الآن طبعا يقول وسيجيء الكلام في ضابطة المنفعة المسوغة للبيع، سيأتي بعد قليل في درج الكلام. إلى الآن الشيخ الأنصاري قدس سره لم يرجح أحد القولين، هل تجوز المعاوضة أو لا تجوز المعاوضة. الآن من الآن يريد يبدأ شنو؟ يختار أحد القولين. يقول القول الصحيح هو شنو؟ هو القول بعدم الجواز. إذا قلنا بأن هذه الأبوال لا يجوز شربها فلا تجوز المعاوضة عليها. لماذا؟ يقول لأننا إذا رجعنا إلى الرواية السابقة وهي الحديث النبوي، في الحديث النبوي إذا ترجع إلى الصفحة السابقة، وفي النبوي المشهور إن الله إذا حرم شيئا حرم ثمنه. فهنا الحديث يشير إلى ملازمة بين طرفين، حرمة الشيء وحرمة المعاوضة عليه. زين، نسأل الطرف الأول للملازمة هو شنو؟ الطرف الأول للملازمة حرمة الشيء. الطرف الثاني شنو؟ يعني إذا حرم الشيء حرمت المعاوضة. نسأل إذا حرم الشيء يعني شنو؟ إن الله إذا حرم شيئا يعني شنو؟ هل الملازمة معناها، يعني عندنا احتمال. الاحتمال الأول أن يكون معنى الملازمة إن الله إذا حرم شيئا اختيارا واضطرارا حرم ثمنه. هذا الاحتمال الأول. الاحتمال الثاني مقصود الحديث إن الله إذا حرم شيئا اختيارا حرم ثمنه. فأي الاحتمالين صحيح؟ أي الاحتمالين صحيح؟ إن الله إذا حرم شيئا مطلقا اختيارا واضطرارا يلا تحرم المعاوضة عليه. لو لا، المقصود هو الثاني، إن الله إذا حرم شيئا اختيارا تحرم المعاوضة عليه. يا هو المقصود؟ نقول الأول غير مقصود جزما. ليش غير مقصود جزما؟ لأنه لا يوجد لدينا شيء قد حرم اختيارا واضطرارا، ما عندنا شيء. إذا كانت حرمة المعاوضة تبتني على حرمة الشيء اختيارا واضطرارا معا، فعندنا معاوضة محرمة لو ما عندنا؟ عندنا معاوضة محرمة لو ما عندنا؟ ما عندنا. حتى الخمر يحرم اضطرارا واختيارا لو اختيارا فقط.
فإذا كانت حرمة المعاوضة مبتنية على الحرمة اختيارا واضطرارا، لها مصداق لو ما لها مصداق بعد؟ ما لها مصداق. جيب لي مصداق، تجيب لي لحم الخمر والكلب عفوا الخمر والكلب والخنزير، أقول لك كل هذه الأمور محرمة، لكن مو محرمة اضطرارا. فإذا الحديث شو يريد يقول؟ الاحتمال الثاني اللي هو شنو؟ الملازمة بين الحرمة الاختيارية وبين شنو؟ حرمة المعاوضة، وليس النظر إلى الحرمة في حالة الاضطرار، لأنه لا يوجد لدينا شيء حرام وهو شنو؟ في حالة الاضطرار. إذا شو توصلنا لحد الآن؟ أن الحديث النبوي شريد يخلي ملازمة بين من وبين من؟ بين حرمة الشيء اختيارا وبين شنو؟ المعاوضة عليه. إذا نطبق هاي القاعدة على الأبوال. أبوال غير مأكول اللحم، عفوا أبوال مأكول اللحم غير الإبل حسب الفرض محرمة اختيارا أو ليست محرمة اختيارا؟ محرمة اختيارا حسب الفرض. فإذا كانت محرمة اختيارا ولا يجوز شربها اختيارا، شو نطبق عليه؟ نطبق عليه القاعدة كل ما حرم اختيارا تحرم المعاوضة عليه. زين تقول المنافع الأخرى، المنافع الأخرى المحللة للأبوال كسقي الزرع وغيره، شنو جوابه؟ أن المنافع الأخرى منافع نادرة لا يعتد بها. لذلك رأي شيخ الأنصاري أن المعاوضة على هذه الأبوال غير جائزة. لماذا؟ لأن النبوي السابق يقول كل ما حرم اختيارا تحرم المعاوضة عليه، وهذه الأبوال محرمة اختيارا فتحرم المعاوضة عليها. هذا واضح إن شاء الله؟ طبقها. نعم، يمكن أن يقال من الآن يريد يستدل الشيخ الأنصاري، يستدل على القول بعدم الجواز. إن قوله صلى الله عليه وآله إن الله إذا حرم شيئا حرم ثمنه، وكذلك الخبر المتقدم عن دعائم الإسلام ليش يقول به وما كان محرما أصله منهيا عنه لم يجوز بيعه، نفس الدلالة. شدل يدل النبوي ودعائم الإسلام يدل على أن ضابطة المنع يا منع من شنو؟ من المعاوضة، يعني حرمة المعاوضة. الضابطة شنو هي؟ تحريم الشيء اختيارا، يعني أكو ملازمة أن الشيء إذا حرم اختيارا تحرم المعاوضة عليه، وهذه الأبوال تحرم اختيارا فتحرم المعاوضة عليها. قد واحد يقول لا، المراد من الحديث هو الاحتمال الأول اللي هو شنو الاحتمال الأول؟ تحريم الشيء اختيارا واضطرارا. شو نقول له؟ يعني هذا جواز بيع كل شيء، لأن ما عندنا شيء محرم اختيارا واضطرارا. وإلا لا، يعني شنو يعني وإلا؟ يعني لو قلنا بالاحتمال الأول وهو أن المراد من الحديث شنو؟ حرمة الشيء اختيارا واضطرارا، فلا حرام إلا وهو محلل عند الضرورة. يعني إذا يقول لك وإلا فلا مصداق للحديث. لو قلنا أن الحرمة اختيارا واضطرارا فلا مصداق، لأنه لا حرام إلا وهو محلل عند الضرورة، حتى الخمر والخنزير والكلب. إذن الضابطة الكلية لحد الآن هي شنو؟ الملازمة بين من وبين من؟ حرمة الشيء اختيارا وحرمة بيعه. طبقها بالمقام. والمفروض في محل كلامنا حرمة شرب الأبوال اختيارا، فايش راح يلزم؟ إذن تحرم المعاوضة عليها.
فالميزان إذن متحقق في المقام فلا تجوز المعاوضة عليها. قد واحد يقول والمنافع الأخرى كسقي الزرع وغيره، نقول والمنافع الأخر غير الشرب وإن كانت محللة ولكن لا يعبأ بها جدا، ما نختلف بها أصلا ولا توجب مالية. فالنتيجة شنو؟ إذن لا تجوز المعاوضة على أبوال مأكول اللحم غير الإبل. الشيخ الأنصاري بعد ذلك يذكر نقضين في المقام. نقضين على شنو؟ على القاعدة التي ذكرها الشيخ. شنو هي القاعدة التي استخرجها من النبوي الشريف؟ وهي أن الشيء إذا حرم اختيارا حرمت المعاوضة عليه. هاي خلها في ذهنك، هاي القاعدة اللي توصل لها الشيخ الأنصاري. يقول هذه القاعدة ينقض عليها بنقضين. النقض الأول هو النقض بالطين. شلون؟ توضيح ذلك. الطين يجوز أكله أو يحرم أكله؟ الجواب أن الطين يحرم أكله. نعم، استثني من ذلك مقدار حمصة من تربة الإمام الحسين للاستشفاء، وهذا الاستثناء أكبر دليل على الحرمة. يعني لو كان محلل ما يراد نستثني مقدار حمص. إذن أكل الطين محلل أم محرم؟ محرم. زين، محرم اختيارا. أكل الطين محرم اختيارا. طبق القاعدة. وإذا كان الشيء محرما اختيارا فتحرم المعاوضة عليه، فيلزم من ذلك أن المعاوضة على الطين حرام. وهذا ما لا يلتزم به الشيخ الأنصاري. يعني صاحب الإشكال شو يقول؟ يقول الأبوال يحرم شربها اختيارا والطين يحرم أكله اختيارا، ماكو فرق بيناتهم. فإذا حرمت الأبوال فلا بد أن يحرم الطين، وإذا جاز الطين فلا بد أن تجوز الأبوال. ليش أنت تفرق بيناتهم؟ تقول الأبوال لا تجوز المعاوضة عليها بينما الطين تجوز المعاوضة عليه، بينما الضابط والقاعدة التي توصل إليها الشيخ الأنصاري تنطبق على الطين أو لا تنطبق؟ تنطبق على الطين. شلون تنطبق؟ الطين حرم أكله اختيارا، فنطبق القاعدة وكل ما حرم اختيارا حرمت المعاوضة عليه. وهذا ما لا يلتزم به حتى الشيخ الأنصاري، لأن الطين يجوز بيعه بلا إشكال. هذا النقض الأول. الجواب، يقول الشيخ الأنصاري هذا النقض غير وارد علينا، لا يرد هذا النقض. لماذا؟ لأنه قياس مع الفارق أصلا. الطين يختلف عن الأبوال. لماذا؟ لأنه في مسألة الأبوال المنفعة الظاهرة للأبوال هي شنو؟ هي الشرب، وهي محرمة فتحرم المعاوضة عليها. أما إذا جئنا إلى الطين فالأكل بالنسبة للطين هو المنفعة الظاهرة أو هو منفعة نادرة؟ الجواب الأكل بالنسبة للطين ليس مثل الشرب بالنسبة للأبوال. الشرب للأبوال منفعة ظاهرة، لكن الأكل للطين ليس منفعة ظاهرة، بل هو منفعة نادرة. بل الشيخ الأنصاري يترقى يقول بل الأكل ليس منفعة أصلا بالنسبة للطين. أكل الطين ليس من منافع الطين أصلا، حتى مو منفعة نادرة. فإذا القاعدة تنطبق أو لا تنطبق في المقام؟ لا تنطبق، لأن القاعدة شو تقول؟ إن الشيء
إذا حرمت منفعته الظاهرة اختيارا تحرم المعاوضة عليه. والطين حرم كذلك أو لم يحرم؟ لم يحرم كذلك، لأن الطين حرم أكله، وأكله ليس منفعة ظاهرة بل لا يعد من منافع الطين. ومنافع الطين الأخرى هي الأهم كالبناء، مثل منافع الطين أخرى أهم من الأكل. البناء بالطين من منافعه الظاهرة. فالذي حرم من الأبوال هو المنفعة الظاهرة، ولكن الذي حرم من الطين هو منفعة نادرة بل لا يعد منفعة. إذن أكو فرق بين المقامين لما أكو فرق؟ أكو فرق كبير بين المقامين. فالالتزام بحرمة الأبوال وحرمة المعاوضة عليها لا يستلزم شنو؟ حرمة المعاوضة على الطين، لوجود هذا الفرق بين المقامين. نقرأ هذا. جد. فلا ينتقض بالطين، هذا النقض الأول، المحرم أكله. لو واحد يقول إذن ما زال حرام أكله، إذن تحرم المعاوضة عليه. شنو الجواب؟ فإن المنافع الأخر للطين كالبناء مثلا أهم وأعم من منفعة الأكل المحرم، بل لا يعد الأكل من منافع الطين أصلا، بخلاف الأبوال. فإن الشرب المحرم للأبوال هو شنو؟ منفعة ظاهرة. الشيخ الآن أيضا يرجع للنبوي. النبوي شنو قال؟ إن الله إذا حرم شيئا حرم ثمنه. الشيخ يريد يدقق، يقول الحديث شنو قال؟ إن الله إذا حرم شيئا، فالحرمة هنا انصبت على شنو؟ على الشيء، انصبت على الشيء، ولم يذكر منفعة أو جهة خاصة. فالحرمة انصبت على الشيء بقول مطلق. زين، نسألكم سؤال. الحرمة من الأحكام التكليفية، والأحكام التكليفية تنصب على الأشياء الخارجية أم على فعل الإنسان؟ على فعل الإنسان، مو على الأشياء الخارجية. لذلك إذا قال المولى حرم الخمر، الخمر موضوع خارجي، فكيف أسندت إليه الحرمة؟ الحرمة لا تسند للموضوع الخارجي، الحرمة إن تسند إلى فعل المكلف. لذلك قالوا في علم الأصول لا بد من أن نقدر شيئا هنا، أن الذي حرم مو هو الشيء، وإنما منفعة الشيء. يعني إن الله إذا حرم شيئا شنو معناها؟ إذا حرم الانتفاع بشيء. إن الله إذا حرم الخمر يعني شنو؟ حرم الانتفاع بالخمر. سؤال هنا، هل حدد نوعية المنفعة؟ لو ما ذكرها أصلا، ما ذكرها أصلا، فما هو الحل؟ نقول هنا عندنا ثلاثة احتمالات. الاحتمال الأول، إن الله إذا حرم شيئا بجميع منافعه الظاهرة والنادرة حرمت المعاوضة عليه. هذا الاحتمال الأول. الاحتمال الثاني، إن الله إذا حرم الشيء يعني شنو؟ حرم منافعه الظاهرة، تحرم المعاوضة عليه. الاحتمال الثالث، إن الله إذا حرم شيئا يعني حرم المنفعة النادرة للشيء، تحرم المعاوضة عليه. فكم احتمال؟ كل المنافع، المنافع الظاهرة أو المنافع النادرة. الاحتمال الثالث ساقط عن الاعتبار. ليش؟ لأن المنافع النادرة في حالة الاضطرار ما توجد أصلا، ما عندنا منافع محرمة
في حالة الاضطرار. هذا احتمال ثالث ساقط. فيبقى عندنا احتمال ولا احتمال؟ الاحتمال الأول والثاني أنه تحريم جميع المنافع أو تحريم المنافع الظاهرة اختيارا مو النادرة. زين، وعلى كلا الفرضين تحريم جميع المنافع أو تحريم المنافع الظاهرة. إذا حرم الشيء بجميع منافعه أو حرمت منافعه الظاهرة فهل تعد له مالية عرفا أو لا تعد له مالية عرفا؟ لا تعد له مالية عرفا. أما الشيء الذي حرمت منفعته النادرة ومنفعته الظاهرة محللة له مالية أو ليس له مالية؟ له مالية. هذا واضح إن شاء الله. نطبق على المقام. الأبوال شنو حرم منها؟ شربها، والشرب منفعة ظاهرة ولا نادرة؟ ظاهرة. فإذا حرم الشرب وهو منفعة ظاهرة فلها مالية أو ليست لها مالية؟ ليست لها مالية. فتجوز المعاوضة عليها أو لا تجوز؟ نطبق الكلام أيضا في الطين. الطين ماذا حرم منه؟ أكله منفعة ظاهرة ولا نادرة؟ نادرة. وحرمة المنفعة النادرة تسقطه عن المالية أو لا تسقطه؟ لا تسقطه. فتجوز المعاوضة عليها أو لا تجوز؟ تجوز المعاوضة عليه. إذن هناك فرق بين الأبوال وبين الطين. جيد. لذلك يقول فالنبوي إن الله إذا حرم شيئا حرم ثمنه دال على أنه إذا حرم الله شيئا بقول مطلق. ليش قال بقول مطلق؟ لأن الحرمة صبت عليه على العين ولم يذكر منفعة خاصة. ما قال أكل الطين أو أكل الشيء، قال إذا حرم شيئا مطلقا بأن قال يحرم الشيء الفلاني حرم بيعه. ليش؟ لأن تحريم عينه، الحرمة هنا انصبت على العين والحرمة لا تنصب على العين، فشن أولها؟ الحرمة لما ترجع على المنافع. زين، إذا رجعت للمنافع يا منافع، لأن تحريم عينه إما راجع إلى تحريم جميع منافعه أو إلى تحريم أهم منافعه، وليس النظر إلى المنافع النادرة أو إلى تحريم أهم منافعه الذي يتبادر عند الإطلاق وعدم ذكر منفعة خاصة، بحيث يكون غيره غير هذه المنفعة الظاهرة غير مقصود منه، غير مقصود من هذا الشيء، يعني منفعة نادرة لا تقصد، لأن المنفعة الظاهرة هي المتبادرة وغيرها غير متبادر فلا يكون مقصودا. وعلى التقديرين، يا تقديرين، أنه حرمت جميع المنافع أو المنافع الظاهرة، الشيء تبقى له مالية أو يسقط عن المالية؟ يسقط عن المالية. وعلى التقديرين يدخل الشيء لأجل ذلك فيما لا ينتفع به منفعة محللة مقصودة فيسقط عن المالية. زين، وهذا ينطبق على شنو؟ على الأبوال أو على الطين؟ على الأبوال، لأن منفعتها الظاهرة وهي الشرب قد حرمت. وينطبق على الطين أو لا ينطبق؟ ولا ينطبق على الطين. والطين لم يحرم كذلك بقول مطلق، وإنما الذي حرم من الطين شنو؟ الذي حرم من الطين الرواية شنو قالت؟ يحرم الطين أو يحرم أكل الطين. فالحرمة هنا ليست بقول مطلق، وإنما حرمت منفعة نادرة، وحرمة المنفعة النادرة لا توجب سقوطه عن المالية، بل لم يحرم إلا بعض منافعه الغير مقصود منه وهو الأكل، بخلاف الأبوال فإن الذي حرم منها الشرب وهو منفعة ظاهرة مقصودة.
فإنها حرمت كذلك. يعني شنو كذلك؟ يعني بقول مطلق. يعني الروايات شنو قالت؟ قالت الأبوال حرام. يعني شنو حرام؟ يعني إما بجميع منافعها وإما منافعها الظاهرة، وعلى كلا الفرضين تسقط عن المالية. فإنها حرمت كذلك، فيكون التحريم راجعا إلى شربها. ليش راجع إلى شربها؟ على أقل الاحتمالات، لأن الشرب هو المنفعة الظاهرة، وغير الشرب من المنافع في حكم العدم. إذن لحد الآن الشيخ الأنصاري شو يريد يقول؟ يريد يقول حرمة المعاوضة متى تكون؟ إذا حرم الشيء في منافعه الظاهرة اختيارا. أما جواز الشيء أو جواز الانتفاع بالشيء اضطرارا، الجواز في حالة الاضطرار يكفي لجواز المعاوضة أو لا يكفي؟ لا يكفي لجواز المعاوضة. لذلك يقول وبالجملة فالانتفاع بالشيء حال الضرورة منفعة محرمة في حال الاختيار. يعني المنفعة محرمة في حال الاختيار، لكنه في الاضطرار ايش راح تصير؟ جائزة. جوازها في حال الاضطرار يجيز المعاملة أو لا يجيزها؟ المعاملة لا تجوز. لذلك يقول فالانتفاع بالشيء حال الضرورة منفعة محرمة في حال الاختيار. هاي في حال الاختيار من ترجع؟ الجار والمجرور بمن متعلق؟ بالمحرمة. يعني متى محرمة؟ في حال الاختيار. محرمة في حال الاختيار. هاي المنفعة محرمة في حال الاختيار. يعني شنو؟ هي جائزة في حال الاضطرار. لا يوجب، هاي لا يوجب خبر المن؟ خبر للانتفاع. يعني الانتفاع بالشيء اضطرارا لا يوجب جواز المعاوضة عليه، لأن الذي يوجب جواز المعاوضة هو الانتفاع شنو؟ اختيارا، مو الانتفاع اضطرارا. يعني الانتفاع بالشيء اضطرارا منفعة محرمة في حال الاختيار. هذه المنفعة المحرمة على الاختيار لو انتفعنا بها اضطرارا هي جائزة وغير جائزة اضطرارا؟ جائزة اضطرارا. هذا الجواز الاضطراري يجيز المعاملة؟ لا يجيز المعاملة. هو هذا اللي يريد يقول الشيخ الأنصاري، لا يوجب جواز بيعه. حتى قد واحد شو يقول الأبوال شنو محرم بها؟ الشرب. زين الشرب محرم اختيارا ولا اضطرارا؟ اختيارا. زين اضطرارا يجوز أو لا يجوز؟ يجوز. فالجواز الاضطراري قد يقال يكفي للمعاملة. احنا شو نجاوبه؟ نقول له لا، الجواز الاضطراري لا يكفي لجواز المعاوضة عليه. إذن النتيجة شنو صارت؟ أن أبوال مأكول اللحم غير الإبل تجوز المعاوضة عليها أو لا تجوز؟ لا تجوز. لماذا؟ طبعا هذا بناء على أن شربها شنو؟ محرم. لماذا لا تجوز المعاوضة عليها؟ لأن الملازمة في الحديث شو تقول؟ إن الشيء إذا حرم اختيارا حرمت المعاوضة عليه. أما الجواز الاضطراري فلا يجيز المعاوضة. ومن هنا قد يرد الإشكال الثاني على الشيخ، بس أوضح لك الإشكال والجواب الدرس القادم، وهو شنو؟ أنه إذا كانت المعادلة كما تقول أيها الشيخ الأنصاري إذن الأدوية أيضا حرام. ليه؟ لأن الأدوية يجوز شربها اختيارا أو لا يجوز؟ لا يجوز شربها اختيارا. متى يجوز شرب الأدوية؟ في حالة المرض والاضطرار. فالأدوية محرمة اختيارا لأنها مضرة بالجسد في حال السلامة، وتجوز اضطرارا في حالة
مرض. فإذا كانت المعادلة تقول إذا حرم الشيء اختيارا حرمت المعاوضة عليه، هذا شنو معناه؟ أن الأدوية حلال لو حرام؟ إذن حرام، لأن الأدوية محرمة اختيارا فتحرم المعاوضة عليها. وهذا ما لم يلتزم به حتى الشيخ الأنصاري إذ قال بمن؟ بجواز المعاوضة على الأدوية. الجواب عن ذلك يأتي. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين.